معنا واخر لحظه في حياتنا. أيضا سادة المشاهدين معنا دكتورة وسيم اختصاص أسنان جاءت من مدينة بغداد لخدمة الزائرين في مدينة كربلاء. عظم الله عليك. الله يسلمك. السلام عليكم. نعز العالم الإسلامي ومراجع العظام ذكرى استشهاد الإمام الحسين عليه السلام، وبهذه المناسبة جينا يعني طبيبة أسنان اختصاص وزوجي هم طبيب اختصاص، جينا يعني نعاين الزوار طبعا باختصاصاتنا. الحمد لله أنا قدرت أشوف إيش كم حالة وأخلصهم من الوجع مالتهم، وزوجي هم ومستمرين على الخدمة إن شاء الله لحد نهاية الزيارة.